مرحبا جميعا واهلا وسهلا فيكم مجددا في قناتي اللي بنحكي فيها عن كافة الامور اللي ممكن تعملها اونلاين وعلى الانترنت مشان تحقق دخل اضافي او دخل كامل. كثير شفت تعليقات من الناس وكومنتس على موضوع اذا عنده الواحد موقع تجارة إلكترونية أو بزنس أونلاين أو أي ويب سايت بيعرض عليه خدمات أو منتجات معينة، في عندهم صعوبة خصوصا في عالمنا العربي إنهم يضيفوا payment gateway اللي هي طريقة الدفع على الإنترنت أو على الموقع الإلكتروني الخاص فيك. يعني لنفرض إذا كان أنت عندك موقع تجارة إلكترونية اي كوميرس، إذا كنت بتبيع خدمات معينة، إذا كنت بتعمل افيليت ماركتينج أو أي سيرفيس بتقدمها أونلاين، لازم يكون عندك طرق دفع إلكتروني. أهم طريقة موجودة حاليا على الإنترنت اللي هي طبعا كلنا بنعرفها باي بال، هاي بسهولة بتعملها، بس بدك تعمل ايميل جديد، اكاونت جديد مع باي بال. يفضل يكون بزنس طبعا مشان ما يعملوا هولد على الفلوس اللي بتيجي لحسابك الباي بال، فبتعمل ايميل باي بال وبتحول هذا الاكاونت الباي بال لبزنس، كله بيتم من موقع باي بال، وبتضيف الايكون تبعت الدفع على الباي بال على موقعك الالكتروني. الطريقة الثانية اللي هي عليها اغلب الاستفسارات والمشاكل اللي هي كيف تضيف الفيزا والماستر كارد والامريكان اكسبرس على موقعك الالكتروني، سواء كاي كوميرس او كموقع خدمات او بلوج او اي سيرفيسز انت بتقدمها وبتتقاضى عليها اجر اونلاين. واحدة من اهم الشركات اللي موجودة في عالم البيمنت جيتويز اللي هي سترايب شركة امريكية بتقدم لك خدمة انه استلام المدفوعات على الانترنت. سترايب متوفرة في أمريكا والدول الكبيرة، بس استراليا، كندا، يوكي. بس في عندهم برنامج جديد بيخلي الناس اللي مش موجودين في أمريكا واللي مش ساكنين في أمريكا ومش مواطنين أمريكيين إنهم يستخدموا أو يتمكنوا إنهم يفعلوا سترايب بيمنت جيتوي على الموقع الخاص فيهم. هذا البروجرام أو هذا البرنامج اسمه سترايب أطلس. شو هو سترايب أطلس؟ سترايب أطلس هو برنامج أطلقته نفس شركة سترايب خصيصا للانتربرنورز اللي خارج أمريكا، لرياديين الأعمال اللي خارج الولايات المتحدة الأمريكية. فباختصار هذا برنامج أطلس بيعطيك 3 أشياء مهمة جدا حتى أنت تتمكن من انه تكمل البزنس تبعك اونلاين وعلى الانترنت. برنامج سترايب اطلس بيعطيك حساب بنكي في امريكا من بنك امريكي، بيسجل لك شركة في امريكا في ولاية ديلاوير الامريكية، بالاضافة انه بيعطيك امكانية تفعيل خدمة الاستلام الدفعات الالكترونية اللي هي البيمنت جيتوي على موقعك الالكتروني. طبعا انا تركت لكم اللينك تحت لسترايب أطلس مشان تسجلوا فيه. تكلفة البرنامج اللي هو سترايب أطلس بكلف تقريبا $500. شركة سترايب ما راح تخصم منك $500 إلا بعد ما يفتحوا لك حساب البنك الأمريكي، وبعد ما يتم تسجيل الشركة في أمريكا تحت اسمك، وبعديها بيخصموا منك $500. طبعا هاي طريقة جدا ممتازة ورائعة للناس اللي بدهم يعملوا شغل اونلاين، سواء من الاي كوميرس، افيليت ماركتينج، بلوجينج، اي اشي تاني، او حتى مفيدة جدا للناس اللي بيبيعوا برضو على amazon.com، انه ممكن يستلموا الدفعات تبعتهم على بنك امريكي. طبعا هذا البنك الامريكي بالنهاية او لما يتفعل حساب البنك بامريكا بيبعتوا لك بطاقة الديبت كارد، مش البطاقة الائتمانية اللي هي بطاقة الخصم المباشر، بيبعت لك اياها البنك، توصل للبلد اللي انت فيه، بصير انت لك حرية التصرف فيها، يا اما بتسحب منها كاش من اي ATM موجود في الدولة اللي انت عايش فيها، او انه بتستخدمها للشراء اونلاين او دفع قيمة الاعلانات اللي انت ممكن تعملها اونلاين، كله بتستفيد منها. فهاي البطاقة بتستفيد منها لسحب المباشر او للدفعات اونلاين او لانه تعمل مشترياتك
سواء العادية أو اللي على الإنترنت. البرنامج جدا رائع، أنا صار لي مشترك فيه عدة أشهر، يعني تقريبا 10 شهور 11 شهر سنة يعني تقريبا. ما واجهت أي مشاكل فيه. شركة سترايب جدا قوية. العمولات تبعتهم بتختلف من بزنس لبزنس، فلازم تشوفوا الرابط اللي تحت مشان تتأكدوا لما تسجلوا شو هي العمولات. بس يعني هي أول أو ثاني أحسن شركة بالنسبة لعمولات المدفوعات أونلاين. فممكن أنتم تشوفوا الرابط اللي تحت وتسجلوا فيه. زي ما حكيت لكم هي بتكلف تقريبا $500. ما راح يخصموها في بداية الأمر، ما بيخصموها إلا بعد ما يسجلوا لك الشركة في ديلاوير ويبعثوا لك أوراقها الرسمية، وبعد ما يعملوا يفتحوا لك حساب البنك في أمريكا، عادة بيكون بسيليكون فالي بانك. وبعديها برضو بيكون أنت ممكن تضيف البيمنت جيت واي أو طريقة الدفع الأونلاين على موقعك الإلكتروني. إذا عجبكم هذا الفيديو وشفتوا منه فائدة، ممكن تعملوا لايك، ممكن تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا جرس التنبيهات. وبشوفكم بالفيديو الجاي. سلام.